les filles, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne. فيديو جديده غبت عليكم واحد الشي شويه. جباس من الاخر ديال رمضان وانا نغبر غتكونوا فهمتوا بانني صافي كنت في الاخر ديال رمضان كاملين كاوينه. انا بعدا عييت بزاف. جيتي تري فاتيغي، ما بقيت كنفيلمي حتى شي حاجه. بون جيتي اكتيف الصراحه في انستغرام، ولكن يوتيوب درت واحد لا بيتيت بوز وهنا رجعت لكم. المهم هادي ديما خصكم تولفوها. دنيا كتغبر كدير لي فيديو واحد المده، كتجي عاوتاني كدير واحد الغبيره صغيره وتعاود ترجع. دونك المهم جيسبر كو لاباس عليكم كلشي مزيان. الناس اللي متبعينيش في انستغرام وكنجيهم كنغبر بزاف، تابعوني في انستغرام راه ديما كنكون اكتيف فيه. و خلاص هنايا الناس ديال اليوتيوب اللي ما كيوصلوهمش لي نوتيفيكاسيون خصكم تبركوا على الجرس. الا كنتو ديجا باركين عليه حيدوا ابوني وعاودوا ردوها وعاودوا بركوا على الجرس عاوتاني، وديك الساعات سي سور انهم غادي يبقاو يوصلوكم ان شاء الله لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو. دونك كيف ما كتشوفوا اليوم رجعت لكم بواحد لا فيديو اللي كتعجبكم بزاف. ان اول ديال شيئين. ديجا بعد هاد لا فيديو كون ما درتهاش كل الناس ديال انستغرام قتلوني. حيت حطيت لهم واحد لا فيديو واحد الريل فيه واحد الكسيوات وكلشي بغى لي ليان وداكشي. دونك قلت ولا بدا خاصني ندير لكم لا فيديو ديال اليوتيوب باش نقدم لكم داكشي كيف العاده، نوريكم لي زارتيكل ونخلي لكم في صندوق الوصف لي ليان ديال لي زارتيكل كاملين، وبيان سور كيف العاده ان كود برومو باش تقدروا تبروفيتيو منه هكايا الا كنتو غدوزوا لا كوموند ديالكم في شيئين. دونك هاد المره صراحه لا كوموند عطلات عليا واحد شويه، تقريبا واحد شهر. ما عرفتش علاش جو سي با، ولكن تعطلات واحد شي شويه. صافي بقيت كنقول ناري وانا داكشي اللي مكوموندي زعما باغا اول مره غناخذ شي حاجه زعما زعما الدار المستقبليه وداكشي. بقيت كنقول يا ربي السلامه. فريمون لا كوموند ديال هاد المره فيها هاي دي تروك زوينين. خديت شويه من ان بو دو طو، ماشي ان بو دو طو ولكن خديت زعما دي تروك مختلفين عمري ما خديتهم. دونك كيف ما قلت لكم صراحه انا مازال كاع ما بديت كندير داك. عادي كيوصلوني دي ميساج دنيا عافاك ورينا شنو كتوجدي في داك اش كيعيطوا له الدهاز ديال العروسه وداك الشيء وهادي راه نتوما اللي خاصكم توريوني شنو خصني نوجد. انا ما عرفتش هاد الساعه ما موجده حتى شي حاجه. مي صراحه الا كانت الا بانت لي هكايا الا بانوا لي دي بون بلان ولا شي حاجه كناخذ مره هكا بحال دابا في هاد لا فيديو هادي غادي نوريكم دي تروك اللي خديت. صراحه عجبوني بزاف، ما بلاش لكم بهم نخليوهم بلاتي هما الاخرين. بدا لكم بعدا بلي غوب. دابا راكم عارفين الصيف جا، الصيف جا وداكشي ولي غوب وهادي. صراحه خديت واحد لي غوب زوينين اللي عجبوني، لا كاليتي ديالهم زوينه. غادي نبدا لكم بواحد لا غوب اللي كحيحله. المهم هادشي كامل كيف العاده راه غنخليه لكم في صندوق الوصف، غتلقاو لي ليان ديالهم. دونك هاد لا غوب هادي كتجي هكايا كحيحله وكتجي هكايا بحال الستيل ديال هاد لو بول هذا. كتجي هكا الكتيفات هابطين فيها واحد الحزيب وكتجي طويله. المهم انا نلبسها لكم باش تشوفوها، نخلي لكم لا فوتو ديال المانكان. كتجي محزومه من هنايا كتجي طويله من اللور ومن القدام فيها واحد بحال قصيره شويه ولكن نوع ما قصيراش. المهم انا نشوفوها فاش كتجي ملبوسه كتجي زوينه. لا كاليتي ديال الثوب ديالها زوينه بزاف، الرطيطبه ما عرفتش شنو سميت صراحه هاد الثوب، واش الخيط ولا شنو، مي فريمون زوين بزاف، خفيف ويعني راكم عارفين دابا الصيف وداكشي مبرده. وفيها واحد لا دوبلور، واخا صراحه هي ما كتبينش فيها اون دوبلور. جو بونس غير باش كتهبط الكسوه وكتبقى هكايا هابطه زعما كتجي مزيانه. بور لا روب نوار دونك ها هي كي كتجي ملبوسه صراحه فريمون هادي زوينه بزاف. كتجي هكايا فيها هاد الحزيم كيتسد وانا غنوريكم. شوفوا كتجي من هنا قصيره ومن اللور طويله. جيسبر يكون كيبان لكم. فوالا عرفتي راني معليه باش نبان. قولوا لي طوال. دونك فوالا كتجي بحال هكايا. حتى هي صراحه الثوب ديالها زوين بزاف. المهم غيبان لكم هنايا بحال مكمش، مي راه لا طوندونس اللي خرجات هاد العام هما الحوايج مكمشين. كيخرجوا حوايج مكمشين، يعني تقدروا تخرجوا بهم مكمشين ترونكيل. هادو المعكازات اللي ما كيفهم ما يحدد جات معاهم هاد لا طوندونس هادي. فوالا دونك صافي هكايا كسيوه كحيحله. دونك هادي حتى هي تقدروا تلبسوها هكايا مع شي سنيديره ولا شي حاجه. المهم تابعوني في انستغرام باش تشوفوا التنسيقات اللي غادي ندير وقولوا لي كي جاوكم هاد الكسيوات. انسويت لا دوزيام روب حتى هي عاوتاني نفس الشكل هكايا الكتيفات. كيف شنو جاني على هادشي اللي بحال هكايا. دونك بحال هكايا كيجيو الكتيفات. شوفوا لي موتيف ديالها هي في النوار وفيها هكايا دي موتيف فلورون وريدات فلورانج فواحد توركوا فواحد الصومون. المهم فيها هكايا لوينات. كتجي طويله وفيها واحد الفتحه.
دونك حتى هي غادي تبان لكم بلوس فاش غتكون ملبوسه. شنو زدت عليها؟ زدت عليها سميطه باسكو جاتني حسن بالسميطه، جات باينه اكثر. دونك غادي نبقى ديما نلبس معاها سميطه. بوغ لي في اللي كيسولوني على لاطاي اللي كناخذ، دونك لي روب كاملين خديتهم ال لاطاي ال. يلا كيجيو زعما ما كيجيوش مزيرين ولا لاصقين هكا على لو كور ولا شي حاجه، كيجيو مفخفخين كيف ما كنبغيهم. دونك فوالا حتى هادي غادي نخلي لكم لو لين ديالها لتحت. وما تنساوش تستعملوا لو كود برومو، راه غادي نقص لكم على لا كوموند ديالكم. على كاع لي زارتيكل اي حاجه كنتو باغيين تاخذوها من لو سيت شي ان، استعملوا داك لو كود برومو غادي نقص لكم. ها هي لا غوب الاخرى، دونك كتجي بحال هكايا. انا قلت لكم درت فيها هاد السميطه هادي من هنا، جاتني حسن بالسميطه. كتجي زعما باينه مجموعه ايتو. انا رجع للور حتى هي طويله وفيها هاد الفتيحه من هنا، فيها فتيحه طويله الصراحه، مي سينو هي راه طويله كتوصل حتى لتحت يعني حتى لا شوفي. ثم انا نقرب باش تشوفوا اكثر كي كتجي زعما لو ديتاي ديال الثوب. هاد لو كول هكايا كيجي هكايا كول باطو. سينو فوالا كي كتجي اون جينيرال تلبسو هكايا مع سنيديله ولا مع سبرديله ولا شي حاجه. المهم انا نقول لكم تابعوني في انستغرام باش تشوفوا هكايا التنسيقات اللي غادي ندير بهاد الكسيوات هادو، غادي تلقاوهم في انستغرام سي سور. انسويت لا تروازيام روب اللي خديت كتجي بحال هكايا مخططه بالبلو مارين والبيض، حتى هي كتجي طويوله. والكميمات ديالها كيجيو هكايا فيهم واحد العقيده، حتى هي كتجي زوينه في اللبسه. جاني جاب لي الله هاد الكسيوات كاملين اللي خديت بحال داك الستيل القديم ديال شحال هادي، دوك لي غوب ميدي وداكشي. ما عرفتش علاش جاتني عليهم هاد المره هادي. دونك فوالا كتجي هكايا بالصديفات، حتى هي غادي تشوفوها ملبوسه. حتى هادي الثوب ديالها الصراحه خفيف ومبرد، غيكون هانتوما غيبان لكم غير من هنايا وما كتبين ما حتى شي حاجه. دونك فريمون زوينه بزاف. غنخلي لكم لو لين ديالها. دونك ها هي الكسيوه الزريقه كي كتجي، شوفوا الكميمات شحال زوينين. كتجي بحال هكا، هي صراحه خفيفه. انا نرجع للور باش تشوفوا الطول ديالها. فوالا فريمون راه كتجي طويله الصراحه. دونك فوالا كي كتجي صراحه زوينه. هنايا هاد الصديفات وداك الشيء، هاد الكميمات تاهم عجبوني بحال هكا في هاد الستيل. فوالا انسويت لارتيكل اللي خديت هو هاد لو بول هذا النيت، كيجي بحال هكايا كتيفات. كيجيو هنايا كتجي هكايا الدونتيل في اليديدات. اليديدات كتيفات كلشي كنصغروه. خلات النيت واحد الكومونتير كانت خلاتو لي واحد البنت قالت لي دنيا انت كلشي كتصغريه، كتيفات يديدات العيبات كلشي صغيور. دونك هنايا كتجي في اليدين هكايا هاد الموتيف هذا هكايا بلا دونتيل، صراحه كيجي زوين في اللبسه. حتى هو غادي نخلي لكم هنايا باش تشوفوا زعما باش تشوفوه من التحت وداكشي كيف داير مزيان. حتى لا كولور ديالو زوينه بزاف، عرفتي فريمون عجبني. قولوا لي نتوما عجبكم ولا لا. انسويت ان اوتر ارتيكل خديت مي ما جاش قدي. واحد الجين، كتعرفوا العشق ديالي اللي تجي اللي مقطعين. فوالا نورمالمون شفت مارتينا طاي خديت مارتينا هي كاع خديت لا طاي ال وما جاش قدي بحيث ما كيتيراش. دابا شنو هو طلع ولكن بقى واحل في الجهه ديال لي هونش. هي سي فري كو انا غلاضيت في رمضان، غلاضيت في رمضان لاحظتها. جو بونس داكشي علاش ما جاش قدي ما عرفتش. المهم غادي نخليه وغادي نضعف وغادي نلبسو وغادي نوريه لكم لابساه. موتيفاسيون. مي سينو صراحه لي جين ديال شي ان زوينين. ديجا عندي واحد كيحمقني، ماشي غير واحد، عندي شي جوج ولا ثلاثه زوينين بزاف ديما كنلبسهم. لا كاليتي ديالهم زوينه، زعما كاع لي تجي لي كنوريكم هنايا في لي فيديو كتكون لا كاليتي ديالهم زوينه، وحتى هذا فريمون زوين بزاف. الو غادي ندوزو لاخر حاجه في اللباس باش ابخي ندوز نوريكم الشيء الاخر اللي كتسناوه واقيلا اكثر من هادشي اللي وريتكم. خديت هاد لي زيسبا، شوفوا شحال زوينين هاد السبرديلات. ديما راكم عارفين العشق ديالي السبرديلات، انا كندير كوليكسيون ديال السبرديلات عندي في كاع الالوان. اي جادور، كيجيوني مرتاحين اي عمليين براتيك، كيجيو زوينين في اللبسه وكلشي. دونك خديت هادي هكايا في هاد اللوين، صراحه ما عنديش هاد اللون دونك قلت انا ناخذو. كانت حتى في الصفيفر وكما كانت في بزاف ديال الالوان، مي قلت راه ناخذ هذا صراحه كانت عيني حتى في الصفر. المهم نقدر نعاود ناخذها ابخي. المهم مريحه، لا طاي ديالي هي هذيك 37. مريحه، لا فينيسيون ديالها زوينه وكلشي.
دونك فوالا كتجي بحال هكا. انا غنوريكم كي كتجي ملبوسه باش تكون عندكم اون ايدي. اي بوغ السبرديله دونك فوالا كي كتجي في اللبسه صراحه كتجي زوينه وتا لوينه كيا بشكل مختلف زعما ماشي اللوينات اللي موالفين كنشوفو ديما. قولوا لي نتوما كي جاتكم في لي كومونتير وقولوا لي واش ناخذ الصفيفر ولا لا. كنت شوفتي الصراحه في الصفيفر. اي ندوزو المعقول. دونك كنت كنشوف قلت انا ندخل نضرب دويره في داكشي ديال الدار وداكشي بيسكو دابا راه حنا ولينا مريوات. كبرنا قال لك حتى حنايا غنتزوجوا وغنديروا الدار وداكشي. دونك فوالا خديت واحد خديت دي كوفغلي ان فيت هادوك لي اوس ديال الكوفغلي مع المخدات ديالهم وداكشي. خديت جوج ديال الشكيلات لقيتهم زوينين ورخاصين وعندهم لو شوا بزاف. عرفتي فريمون الا كنتو باغيين هكايا تاخذوا دي تروك هكايا للدار ديالكم الفراشات ولا هادي كو سوا ليكم لولادكم ولا شي حاجه. عرفتي فريمون غتلقاو واحد لو شوا كبير بزاف. انا هادشي نهار وانا كنختار فيه، نهار وانا كنقلب وكنختار باسكو كاملين عجبوني كاملين حمقوني، ولكن عاوتاني قلت ما غاديش ناخذ عرام خديت جوج هكايا باش نبقى نبدل. المهم دابا راه مسدودين مجموعين صراحه ما بغيتش نحلهم، واصلا واخا نحلهم ما غاديش يبانوا لكم كيفاش. انا نخلي لكم التصويره هنايا. مي سينو لا كاليتي زعما انا ديجا حليت غير باش نقيس هكايا لا كاليتي ديالهم زوين. عرفتي رطيطبين بزاف. دونك هذا غنخلي لكم هنايا لا فوتو ديالو باش تشوفوا لو موتيف. خديته هكايا اون بلون اي نوار وكيجي اون فيت على جوج ديال على فيه زعما فيه فاش كنقولوا له الدوبل ولا عرفتي كنسميو ديك الكلمه مشات ليا. زعما فيه جوج ديال لي فاس فوالا فاس هكاك لي سامبل وفيها دوك الخطيطات ولا فاس الاخرى فيها لي كارو. باسكو صراحه مازال ما عرفت زعما كي غادي يكون عندي بيت الناس وداكشي دونك ما بغيتش نتافونتورا في شي لون اللي غادي نحل فيه ابري. داكشي علاش خديت لو نوار اي لو بلون. اي سينون لو دوزيام موديل حتى هو بقيت في لي طون ديال البيض وخديت هاد المره دخلت فيه اون كولور اللي هي لو بلو. كتعجبني هاد لا كولور. دونك ها نتوما ها هو لو دوزيام موديل حتى هو التوب ديالو غزال بزاف. راه نخلي لكم التصويره باش تشوفوا كي كيجي فريمون زوين بزاف. جبدات اللعيبه. فوالا كيجي بحال هكايا داك لو ستيل باروك. التوب ديالو غزال فريمون رطب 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 واحد الدرجه ما تصوروش. اي فوالا دوك لي موتيف اختاريت حتى هما هكايا ستيل باروك في الزريرق وصافي. دونك تتقولوا لي في لي كومونتير كيفاش جاوكم واش ديجا نتوما مجربين هاد لي اوس هادو ولا لا. هكا مزيانين باش كتبقاو تبدلوا ايتو. الاخر راه كيتشرى زعما هذاك الكوفغلي راه كيتشرى غادي تشريو زعما راه كيتباع بارطو كاين في كيتايا. ما عرفتش بان لي ديك النهار في بان لي حتى في اسواق السلام ولا شي حاجه بحال هكا. المهم بقيتش عاقله. وهادو كتاخذوهم باش كتبقاو تبدلوا كل مره كديروا هكايا شكل زوين. فوالا دونك هادو هما لي زاشا ديالي من شيئين. بدينا كنديروا شويه تجهيزات جهاز العروس. قولوا لي خليو لي في لي كومونتير قولوا لي شنو خاصني نوجد. عطيوني الافكار ديالكم وداكشي وعطيوني لي بون بلون نتوما. بيان سور انا فيما خديت شي حاجه راه غادي نوريها لكم. ما تنساوش غنخلي لكم لي ليان كاملين في صندوق الوصف سيروا شوفوهم. دخلوا ليهم زعما الا كنتو باغيين تكومونديو شي حاجه. الكود برومو حتى هو غادي تلقاوه في صندوق الوصف. وكنقول لكم تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايه. بيزويات باي باي.